Mais ce qu'il faut savoir, c'est qu' إن شاء الله, c'est pas le malade اللي غادي يخلص, c'est la CNSS dans le cadre ديال l'AMO. وهذا الشيء غادي يعطيكم امكانيات، لان يمكن une petite partie ديال هذيك les ressources غادي يرجعوا لكم باش تقدروا ديروا استثمارات و pour aussi valoriser les ressources humaines. Vous avez standardisé le centre d'accueil. هذا هما اللي قلتي غادي دوز. اليوم قمنا بواحد الزيارة ديال ثلاثة ديال المراكز الصحيه، انا والسيد الوزير والسادة العمال والسيد الولي، في بن سليمان، في المحمديه، وهنا في الرباط. اولا، اللي يمكن يقول بانه اللي في بن سليمان، اللي هو في العالم القروي، هو مثيل للمركز اللي كاين في المدن ديال، يعني ديال الرباط وديال المحمديه. هذا الاول. هذا الاول sur 1400. غادي نرجع ل 1400. كل مريض le kit ديالو. Très bien. L'automatisation de la pharmacie. Alors هادشي كله غيولي des armoires automatiques اسي ماريس. Tous les médicaments اللي كيكونوا dedans، اي حاجة خرجتيها كتبان في كتبان في ال système في السونترال، وكان كن vérifier la péremption pour le staff ديالنا، ما يبقاش عندنا les déperditions خدامين هنا. Le coût ديال المرض كتعرفوا بالتدقيق. درنا le système اللي غير ما كتطلع عليه الدواء ديالو. الدواء ديالو، la prescription. ما كاينش les déperditions. Alors حتى le nombre le nombre، شتي المريض. داكشي اللي عطاه الطبيب كيمشي يتجبد ليه. فين كاينه؟ هي ديال les États-Unis، ديال ال système ديال Cardinal Health Pyxis. الله يشافيك. دابا شحال غادي تجي هنا في الاسبوع؟ داو لكم la journée toute la semaine هنا. الا كان شي واحد il a besoin de soins poussés، كتصيفطوا l'hôpital provincial ولا فين؟ لا لا، هنا. ديال هنا، اييه. واش الناس ديالكم؟ D'accord. وشكون اللي كياخذ ليه الميعاد؟ نتوما اللي يدخلوا ولا هو كياخذوا راسو؟ Donc يجي، كدير la première consultation، قدرتي تشافي تعطيه الدواء هنا هو هذاك، ما كاينش خصو يمشي لل deuxième traitement. Vous le faites et vous prenez le rendez-vous et le suivi. يمكن les anciens malades غيبداو يجيو يدوزو هنايا مباشره، donc ما غيبقاش هاد les frontières. ولكن الا شي واحد كاين l'urgence، بلا ما يدوز على ال provincial، خصو يمشي لل CHU. ممكن. من هنا. OK، نعم كلا. انا لاباس عليك؟ سالي bien، الحمد لله. Alors fait 300, 300. Ça va docteur؟ Vous avez déjà un certificat d'échographie؟ Non, mais خصنا نديرو لك شي certificat d'échographie. Encore, encore. Déjà programmé. Déjà programmé. واللي كيعرف يدير l'échographie يمكن له يجي يدير هنا consultation. Exact. Dans le cadre ديال ال PMR. تبارك الله عليك. Ça va؟ مركز صحي المسيرة المستوى الأول هو البوابة الأولى ديال المواطنين على المنظومة الصحية. السيد الرئيس الحكومة ديالنا، تفضل، تفضل معايا في الزيارة ديالكم. السلام عليكم. طب الاسرة اللي هي في الحقيقة كنا كنخدموها بواحد الطريقة تلقائيه، ولكن اليوم كنخدموها بطريقة جد منظمة سيد الوزير، لانه هذا الادخال المعلوميات ومكننا من اننا يكون عندنا ملف طبي، وهذا الملف الطبي اللي مشترك ومتكامل ما بين الجهات وما بين جميع المراكز الصحيه، يقدر يكون ضاع عليه داك الملف الصحي ديالو. المسار ديالو معروف. Exactement. بخير، السلام عليكم، لاباس؟ Vous avez remarqué que عندنا une prédominance féminine، يلا عندنا طبيب واحد. طبيب واحد. 63% de professionnels ديال la santé publique féminins. وال médecin de famille دابا بلي كيجي le patient كتعرفوا فين تصيفطوا منه. Oui. واش ال provincial، واش le régional، واش CHU، واش. فهذا كيظهر لي كما كتشوفوا الحمد لله بناية حديثه وفيها اطباء، فيها امكانيات، فيها كذلك مستقبل اللي غادي تخلينا انه تكون بادره. وحنا كتعرفوا بانه اليوم هاد الثلاثة تكلمت عليهم هما اليوم 100 اللي موجودين في المغرب، وغادي نوصلوا ل 1400 يعني في الشهور المقبله. كل شهر غادي يدخل فيه واحد المرحله، وغادي نحاولوا باش نكوفريو يعني le maximum de territoire. يعني نقطة جيدة ان شاء الله، بداية حسنه في اطار ديال التنزيل ديال البرنامج الورش الملكي ديال الحماية الاجتماعيه. وشكرا.